السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا هلا ومسهلا بحبايبنا ومتابعينا. موضوعنا اليوم بشكل سريع هو استبدال فحمات الأمامية لسيارة مرسيدس بنز W221 اللي هي البانوراما. طبعا هذا الصفار بعد المطر ما يأثر بإذن الله. راح أوريكم الآن طريقة فك واستبدالها سهلة جدا، سواء 221 و 220، يعني 220 اللي هو الفياجرا و 221 البانوراما. الطريقة سهلة جدا وواحدة، تحتاج بس مفك عشان نضغط الكليبر، ومفك ثاني نحيف بحيث ان نطلع المسمار فقط، والشغلة سهلة جدا جدا جدا. انا اعتبرها اسهل فحمات تستبدل للسيارات. طبعا بعد ما فكينا الكفر في هذه الفحمات، هذا الكليبر تمام، هذا الكليبر وهذه الفحمات شوفوها، هذه فحمة، هذه فحمة، وهذه الفحمة الثانية. طبعا نحتاج مفك زي هذا تمام عادي، ومفك زي هذا مربع، عشان اللي ماسك الفحمات هذه المسامير شفتوها، مسمار واحد مسمار اثنين. طريقة فكها أول حاجة نركب المفك مربع كذا ونطقه مع المكان هذا، شايفين هذا المكان، نضربه هنا راح يخش مع هذه الفتحة ويطلع على الجهة الثانية ويدف اللي هو مسمار اللي ماسك الفحمات، شايفينها هذه. بعدين شو نسوي؟ نطلع المفك ونسوي اللي هو نضغط هذه الحديدة، شفتوها؟ فقط تضغطها كذا وتسحب المسمار من الخارج. راح افكه وفك اللي بعده واطلع الفحمات، وراح اكمل لكم تصوير، معليش لازم اوقف. بعد ما فكينا الفحمات ركبنا الفحمات الجديدة، هذه الفحمة الجديدة ركبناها، وهذه الفحمة الثانية الجديدة اللي يركب فيها الحساس. طبعا اهم شيء هذه المادة، قلت لكم بالفيديو السابق حق الفحمات الخلفية انه ضروري جدا ولا بد تحطونه. طبعا ايش، تحط جزء منه هنا وتدهن فيه لين ما تغطي الفحمة بهالطريقة هذه. شفتوا الفحمة لازم تتشبع بالمادة هذه كذا، تدهنها الى ان تتشبع تماما، عشان ما تطلع صوت ولا تطلع مع الفرامل وانت راجع ولا وانت ماشي تطلع صوت ونة، او مع الفرامل اذا ضربت بريك تطلع صوت او احتكاك. تمام. بعد نركب الحساس، شايفينه هذا الحساس ركبنا مكانه، وراح نطبق الان ونركب الحساس الفحمة الثانية هنا. طبعا هذا ما عليكم منه، هذا مع المطر بس، مجرد ما تمسك بريك راح يروح باذن الله ويتنظف يرجع طبيعي. خليكم معي راح ارجع لكم. كذا معليش ما طلع الصوت. الان راح نشبك فيش الفحمات اللي هو الحساس، هذا هو ركبناه كذا، وركبنا الفحمات مكانها والتيلة عشان ما تطلع صوت. هذه شايفينها، هذا واحدة وهذا واحدة. وركبنا الحساس، وكذا نكون انتهينا من فك واستبدال فحمات أمامي مرسيدس بانوراما W221 من 2006 إلى 2013. أتمنى الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد وما هو مفيد بإذن الله. في الختام أتمنى تشجعونا بلايك، وما أقول إلا لا إله إلا أنت سبحانك أستغفرك وأتوب إليك إني كنت من الظالمين.